بعد ما فشل الشيطان من إنه يخلي يسوع يخطئ، رجع يسوع على الناصرة وهناك كمل حياته واشتغل نجار. ودخل المجمع حسب عادته يوم السبت. المجمع كان محل العبادة وبيقروا فيه الأسفار المقدسة وبتتفسر كل سبت، وبعد السبت بالتحديد يسوع كان بده يقول ويخبر شيء. وقام أي يسوع ليقرأ، فدفع إليه سفر أشعياء النبي. ولما فتح السفر وجد الموضع الذي كان مكتوبا فيه: روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي المنكسري القلوب، لأنادي للمأسورين بالإطلاق وللعمي بالبصر. كان المقطع اللي قريه يسوع هو نبوة قديمة عن المسيح الملك اللي رح يفرجي الله للإنسان وينقذ الخطاة من سلطان الشيطان والخطية والموت وجهنم. ثم طوى أي يسوع السفر وسلمه إلى الخادم وجلس. وجميع الذين في المجمع كانت عيونهم شاخصة إليه، فابتدأ يقول لهم: إنه اليوم قد تم هذا المكتوب الذي في مسامعكم. كيف كان رد فعل جيران يسوع لما قال عن حاله بأنه هو المسيح اللي إجا من السماء تيتمم النبوات المكتوبة بالأسفار المقدسة؟ فامتلأ غضباً جميع الذين في المجمع حين سمعوا هذا، فقاموا وأخرجوه خارج المدينة وجاءوا به إلى حافة الجبل الذي كانت مدينتهم مبنية عليه حتى يطرحوه إلى أسفل. أما هو فجاز في وسطهم ومضى. يسوع كان عنده سلطان، وبعكس نسل آدم الفاني والملوث بالخطية، كان المسيح الملك الممسوح من الله هو مسيطر بالتمام على كل شيء. عشان هيك ما كان حدا بيقدر يأذيه وبدون ما هو يسمح بهالشي، لكن يسوع كان بده يلمس قلوبهم.